السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. في هذا الفيديو غادي نشوفوا تحليل مباراة المنتخب المغربي والمنتخب الكرواتي. غادي نسمعوا شنو قال المصري ابو تريكة، يوسف شيبو، والإيطالي أليساندرو ديل بيرو نجم المنتخب الإيطالي سابقا. فخلونا الآراء ديالكم حول مباراة المغرب، كيفاش شفتوا الأداء ديال المنتخب، التكتيك اللي مشى به وليد الركراكي. نخليكم مع الفيديو نتمنى تفاعلوا معاه بشكل كبير، ما تنساوش تدعمونا بلايك. الناس اللي مازال ما مشتركينش معنا يشتركوا ويفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا دائما. المستوى الهجومي كابتن محمد أيضا النظر بشكل أو بآخر من قبل مدرب منتخب المغرب ركراكي إلى خط وسط الميدان، لأن لربما كان أضعف خط حسب ما شاهدنا الآن من خلال هذا اللقاء بأنه أضعف خط من خطوط منتخب المغرب. لا، هم بيقوموا بالدور المنوط به، الدور الدفاعي، تأمين الدفاعي، الثلاثة كويسين. انما اتكلم يوسف على التحسين الجانب الهجومي. يتحسن الجانب الهجومي بايه يا عبد العزيز؟ انا بقى اخترت بعض الحالات في المباراه لانها تفاصيل تفاصيل صغيره. الشوط الثاني مختلف نوعا ما، يرجع بلوك لورا وبيبحث عن التحولات السريعه، نزل زي عبد الصمد الزلزولي. عشان كده في بدايه الشوط الثاني بوفال ضم العمق نوعا ما. تمركز النصيري ما عجبنيش النهارده. لو الحالات جاهزه ممكن نبدا بيها بالحالات، خاصه اول التحولات بحث عن التحولات الموجوده على طول. الثلاث لاعبين الموجودين يروحوا ياخدوا ما بين الخطوط. تمركزهم كويس. هنا تحرك النصيري تحرك وحش قوي، هو خرج لبره، المفروض يقف بين السنتر باكين عشان تتعمل له التمرير. فالنهارده دي الحاجات اللي موجوده، لازم التفاصيل. التحول السريع، نزل عبد الصمد الزلزولي. عشان كده الزلزولي عاوز يعمل كل حاجه في كره القدم، عاوز يقول انا موجود، انا عبد الصمد هنا عاوز اثبت نفسي. بسبب صغر سنه برايك يريد اثبات الذات، عشان كده قراراته كلها خطا. نعم. راح ب10 كرات اتقطع ل10، راح بواحد ضد واحد، ما فيش مره عدى فيه، لانه عاوز يقول انا موجود وعاوز اعمل كل حاجه في الكوره. مش الكوره مش كده، يلعب السهل. فكرته حلوه يا وليد، انه بحث عن التامين في الجانب الدفاعي وبحث عن التحولات السريعه نوعا ما، انما لازم يتحسن من الناحيه الهجوميه. دفاعيا مميز، عنده حارس مرمى مميز جدا، عنده 4 خط دفاع مميزين في الكرات العرضيه، التغطيه، وسط ملعب مرابط النهارده قدم مباراه كبيره. فاعتقد ان الجانب الدفاعي ما فيش خوف عليه، انما الجانب الهجومي محتاج يتحسن كتير، وخاصه من جانب وسط الملعب وايضا المهاجم. هتلعب بحمد الله، لازم البلوك يبقى عالي، لان هو مش سريع وعاوز كرات عرضيه شمال ويمين. وده في نهايه المباراه ما كانش موجود. صحيح. فمش عاوزين نحكم عليه بدري. نعم. فهو هيحتاجه في المباريات القادمه. انما اعتقد الشوط الثاني كان من الناحيه الدفاعيه شوط ممتاز بالنسبه لي، الاخطاء قليله، انما الجانب الهجومي محتاج يتحسن، لانه قدرات او ابرز نقاط قوه المنتخب المغربي في الناحيه الهجوميه. دفاعيا مميزين، ما ننساش انه كان بيلاعب وصيف بطل العالم. فاعتقد ان النتيجه مرضيه بالنسبه لفريق المغرب. والمباراه الاولى دايما بيبقى ليها حساسيات وبيبقى ليها ظروف معينه وحسابات معينه للمدرب. فاعتقد ان المباراه دي هتديهم دفعه كبيره في المباريات القادمه ان شاء الله باذن الله تعالى. كيف شاهدت هذا اللقاء الان خلال 90 دقيقه كامله او لربما اكثر؟ كيف كان مردود المنتخب المغربي امام وصيف العالم؟ كيف كان مردود احد ابرز لاعبي العالم برفقه كرواتيا في خط وسط الميدان وايضا هذا هو الاهم؟ صحيح، اظن من حيث النتيجه ربما التعادل نقطه ممتازه، يعني جيده بالنسبه للمنتخب المغرب في اول مباراته، في مباراه يلعب مع الوصيف. اعتقد ان قدم مباراه كبيره على المستوى التكتيكي، دفاعيا كان جيد، على مستوى التركيز كانوا كل اللاعبين مركزين بشكل جيد من الدقيقه الاولى الى اخر المباراه، لم يستقبل اهداف. هل هي حسابات المدرب؟ شاهدنا المدرب لم يغامر اكثر. تكلمنا على الشوط الثاني، ممكن الجانب الهجومي يكون احسن، لكن ظل يلعب بنفس الطريقه تقريبا، وهي دائما العوده الى نصف الملعب وعدم اعطاء المساحات للاعبي كرواتيا ومحاوله عدم استقبال الهدف. كان هذا هو اول شيء ربما يريده المدرب، نجح في ذلك. نعم، النتيجه جيده، النتيجه مهمه، النتيجه تعطينا تفاؤل اكثر، لكن علينا كذلك أن نحسن من أشياء أخرى، خصوصا الجانب الهجومي في المباريات المقبلة. الآن نريد مشاهدة الجانب الهجومي، نريد مشاهدة زياش أكثر، نشاهد بوفال، الزلزولي، نصيري أو حتى حمد الله. نشاهد كذلك محاولة على المرمى، محاولة تسجيل أهداف كذلك، ليس فقط التفكير في النواحي الدفاعية. لكن كما قلت دائما، هي دائما المباريات الأولى، المباريات الافتتاحية دائما تكون معقدة بعض الشيء،
الدخول في المنافسه مع الاجواء، مع هناك لاعبين لاول مره يلعبون كاس العالم، تقريبا لاعبين او 3 لاعبين اللي لعبوا في كاس العالم السابقه، وبالتالي يحتاجون الى الدخول تدريجيا في المنافسات. زياده كما قلت، هل هي تدبير مباريات، تدبير نقاط من المدرب يلعب مع اقوى فريقين او اقوى منتخبين في هذه المجموعه، المنتخب الكرواتي والمنتخب البلجيكي، ثم المنتخب الكندي اللي نسبيا اقل من هذا المنتخبين، لا ادري. لكن كما قلت هناك اشياء ايجابيه كثيره، لكن هناك بعض الاشياء لازم نحسنها اكثر، خصوصا من الجوانب الهجوميه في المباريات المقبله ان شاء الله. لكن هي تبقى نقطه مهمه ونقطه تعادل في اول مباراه في هذه المجموعه جيده بالنسبه للمغرب، اللي خلينا متفائلين اكثر في المباريات المقبله. تحسين الجانب الهجومي لربما قد يساعد تحسين لاعبو منتخب المغرب مع هذا اللقاء. أعتقد بأن المنتخب المغربي اليوم قدم مباراة جيدة، بمعنى أن تخرج من هذه المباراة وأنت تعرف بأنك ليس فقط قد بذلت كل ما بوسعك، لكنك أيضا استطعت أن تواجه المنتخب الكرواتي القوي والذي استطاع أن يستحوذ على الكرة، واستطاع أيضا أن يهدد مرمى المغرب. لكن كما رأيت المنتخب المغربي جيد مميز من ناحية البدنية، وعندما تهدر الكثير من الطاقة فإنك لا تستطيع أن تضاعف الهجمة وأن تلعب الهجمة تلو الأخرى. كما قلنا قبل المباراة فإن الأمور دائما ما تكون صعبة بالنسبة للمباراة الأولى، وأنت تفكر في حسابات كثيرة، وكما شاهدنا بأن المنتخب المغربي بحث عن عدم استقبال أهداف، والمباراة الأولى دائما ما تكون صعبة على كل الفرق. ولكن بالنسبة للمنتخب الكرواتي رأينا كيف يستحوذ على الكرة، وكان بإمكانه أن يصنع الفارق. وبالنسبة لمودريتش في وسط الملعب شاهدناه يقدم أداء استثنائيا، استطاع أن اليوم أن يمرر ويكون حاضرا في بناء اللعب، وهذا اللاعب كما قلت لاعب استثنائي على الرغم من سنه المتقدمة. واليوم نستطيع القول بأنه لديه القدرة على إدارة المباراة، ليس فقط بسبب الخبرة لكن بسبب قوته البدنية أيضا. هو لاعب يستطيع أن يلعب أيضا الكرة الثانية، ومن ثم رأينا اليوم جودة مودريتش وحضوره دائما لافت للنظر، وهو روح هذا الفريق تماما مثل مساعدة بروزوفيتش وكوفازيتش. لكن بالنسبة للمنتخب الكرواتي ينقصه شيء ما، عندما يكون لديك وسط ملعب هكذا فإنك يجب أن يكون لديك أيضا هجوم قوي، ومن ثم فإن كلا المنتخبين عليهما التفكير في الشق الهجومي، لكن الأداء كان إلى حد ما مميزا. أداء مميز إذن حسب رأيي وحديثي أليساندرو ديل بييرو وليس ألتوبيلي، ديل بييرو. أصبح ثاني شخص ثاني شخص يخطئ. حتى الأمور حتى الآن سنرى إلى كم مرة سنصل. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. خلوا لي الراي ديالكم في التعليقات، ما تبخلوش عليا بالراي ديالكم. الناس اللي مازال ما مشتركينش معنا اشتركوا ويفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا دائما. شكرا لاي واحد كيدعم المحتوى ديالنا، كيف العاده نشوفوا في فيديو جديد ديما مغرب.